عن الموضوع؟ والله يعني هو زوج على مود الاطفال يعني، فانا وافقت. يعني انتم ما صار؟ اي لا. صحة وعافيه ان شاء الله. الله يسلمك. الله يرزقكم ان شاء الله يا ربي من اوسع ابواب. الله يسلمك. طيب انتم رزقتوا اطفال؟ صار اي بس ما يعني بعد ما صار؟ صار وما استمر. ان شاء الله يا رب بالتمام والكمال. زين شنو هو الواجب المنزلي اللي بيناتكم؟ على منو المواعين؟ على منو الفطور؟ على منو؟ اثنين واثنين. ماكو علي وعليك، نساعد. يعني انتم اصلا ساكنين نفس البيت؟ اي نفس البيت. هو لو هو مسيطر لو هي مسيطرة بشكل غريب. اني انت مسيطرة. اني باني الصلح. يا عمري والله انت تحبين الصلح؟ اي والله كلش. يا امي وابويا عمري. اسمي طيبة واسم على مسمى. طيبة اصلا هي. انت تدري هي يعني هي ترى ما تتكرر. لا طيبة هي. ماكو من هاي الطيبة اللي عندي. ابد ماكو. هاي طيبة واحدة بالتاريخ. انا ما ادري يعني.